في أزمة في غانا. بعثة سافرت على طيارة خاصة ووصلت إلى أكرا. أنتوا عارفين المباراة هتتلعب في كوماسي، فنزلت أكرا عشان تمون، والأهلي طالع بطيارة خاصة. وصلوا تمام التمام ومونت وتمام التمام. بتيجي العربية دي اللي بتجر الطيارة عشان بتبقى تحطها على يعني عشان تطير يعني. فالمعدة دي اللي بتجر الطيارة دي راحت خابطة الطيارة، فالطيارة خلاص ما تطيرش. فالبعثة نزلوا قاعدين في المطار، الطيارة مش هتطير خلاص. الأهلي بيحاول بكل الطرق دلوقتي انه يشوف اماكن عشان يسكن البعثة يباتوا النهاردة في أكرا. كمان المشوار ما بين أكرا وكوماسي مشوار طويل طويل طويل، والأهلي أصلا ما كانش اتمرن النهاردة لأن الرحلة طويلة ودمها تقيل يعني. فاوريدي خلاص الأهلي قاعدين في أكرا، مش هيعرفوا يتحركوا النهاردة. دوروا على طيران داخلي مش موجود. كلموا سيد سفير المصري في غانا، كلموا سيد وزير الطيران، اجروا كل الاتصالات، لكنه خلاص الدنيا بقت صعبه. المباراه بعد بكره، وبالتالي الاهلي عشان يصل الى كوماسي مش هيصل قبل غدا مساء ليلا يعني. وبالتالي الطبيعي والمنطقي انه الاتحاد الافريقي ياجل المباراه يوم يعني. ما هو حق البعثه، حق الفرقه يعني. الناس طلعوا طياره خاصه، الناس وصلوا المطار، الناس عملوا كل حاجه، لكن في النهايه هتعمل ايه بقى؟ هي امكانيات موجوده بقى. اللي بيسوق المعده دي ولا اللي بيجر البتاعه دي ما تفهمش بقى كان في دماغه ايه. بقول لك خبط في الطياره، والطياره هتقعد هناك للاصلاح، ودي خسائر بقى ما بعدها خسائر لشركه الطيران. معلش ربنا يعوض عليهم يعني، قال يعني هي ناقصه يعني. فدلوقتي الاهلي بيحاول دلوقتي بكل الطرق عن طريق السفاره المصريه في غانا انه يشوف مكان يباتوا فيه يناموا فيه. شوف البهدله بقى حضرتك. وعملوا اتصالات، هل ممكن في طياره تطلع من مصر عشان تنقلهم بكره ولا لا؟ تخيل بقى عشان طيران داخلي حتى ما بين كوماسي وما بين اكرا تعمل كل ده. سيبك من الفلوس وسيبك من المصاريف وسيبك من التكاليف وسيبك من كل ده، لكن اللي يهمني هنا هو اقامه المباراه. ان المباراه كده مستحيل تتلعب الجمعه. وعلى فكره النادي الوداد المغربي عنده مشكله برضو، تصريح الطيران والقصه والحدوته وبتسوانا، وعنده ازمه كبيره، وبرضو طلب من الاتحاد الافريقي تاجيل المباراه ولو يوم. فنحن هنا بنوجه نداء للكاف انه لو سمحتوا اتدخلوا عشان تاجلوا المباراه يوم، بدل ما تلعب الجمعه تلعب السبت. ما هم هيسافروا امتى وهيباتوا امتى؟ والقصه ما هو من حسن الحظ الحمد لله شنطهم معاهم وحاجتهم معاهم، وكلها كانت اتحطت في الطياره، وبقول لك وصلوا بسلامه الله لاكرا وتمام. وعشان بس ما حدش يقلق، البعثه بخير وما فيهاش مشاكل ولا اي حاجه، ما حصلش حاجه خالص يعني. ونزلوا خلاص من الطياره وقاعدين في المطار مستنيين مكان يباتوا فيه. دور بقى على فندق، دور على استراحه، دور على اي حاجه. رجعنا القديم خالص، لكن اللعيبه اهي متعوده. بس المشكله الماتش هيتلعب ازاي يوم الجمعه؟ والماتش خلي بالك الجمعه الساعه 4 بتوقيت غانا، 6 بتوقيت القاهره، يعني مثلا مش 9 بالليل ولا حاجه، لا الساعه 4. والاهلي كده كده جدوله في افريقيا زي ما هو يعني، مش الماتش ده يتاجل فيوم الماتش اللي بعديه يتاجل، لا خالص، مفيش حاجه من دي يعني نهائي. فهو الطلب دلوقتي للاتحاد الافريقي، للكاف، للجنه المسابقات، للسيد باتريس موتسيبي، للساده الافاضل اللي موجودين هناك، للي مسؤول عن ده، لو سمحتوا اصدروا قرار بتاجيل المباراه 24 ساعه. بعثه طلعت في ميعادها، البعثه وصلت في ميعادها، البعثه عملت كل حاجه، لكنه في النهايه في مشكله هناك. مشكله هناك في غانا، مش من النادي الاهلي خالص. بالعكس الاهلي حاول يضيق الايام على قد ما يقدر، بعد ما كان مسافر الثلاث قال اسافر الاربع عشان تبقى بسرعه كده سريعه وايه، ما يحصلش ارهاق او مشاكل او حاجه يعني.
انتوا عارفين انه ملعب كوماسي ده مش ملعب مديامه، هو بيلعب خارج ملعبه، فاتنقل الى ملعب كوماسي. وبالتالي هل المباراه مثلا تتنقل لاكرا ولا ما اعرفش، بس هو المباراه متحدده ومحطوطه انها في كوماسي. فكل الطلب دلوقتي انه المباراه تتاجل 24 ساعه.